مساء الخير. قلنا إذن على أن الهضرة بزاف، ولكن ماشي السكات حسن. بالنسبة للأجيال، الجيل الجديد زاد ألفا هما عاد كيكبروا، الميلينيوم قبل منه فاش كيهضروا على اللي قبل منهم تيقولوا عليهم على أنهم زكارم ما كيفهموش، فاتهم الوقت، معصبين، متزمتين، قدام كل شيء ديالهم إلى آخره. هاد اللي هما قدامو داكشي تيقولوا على ولاد اليوم على انهم خفاف، خاويين، متسرعين، تابعين غير للدا، تيجيهم كل شيء ساهل، سطحيين، باغيين غير الفلوس وباغيين غير النجاح وفابور ودغيا وبالزربه ودابا. ما عندهمش التفكير اللي كيربط ما بين الحاجيات وما بين شنو خاصها من شروط وشنو سياقاتها. يجهلون تاريخ بلدهم وتاريخ العالم اللهم في بعض، يعني غير الكليشيات والعناوين الكبرى الى اخره. اعتقد على ان علاش هادو ما كيتحاوروش، علاش ما كيتحاوروش وحيدوا الاحكام المسبقه. الجيل القديم كيمثل الجذور، كيمثل التربه، كيمثل التاريخ، كيمثل الماضي. واش كاين شي حاضر بلا ماضي؟ واش كاين شي مستقبل بلا حاضر؟ ما يمكنش على الاطلاق. ولكن هاد الجيل القديم عاوتاني علاش ما كيوعاش او ما كيعترفش بلوتو بانه راه واحد الوقت فاش كان صغير كان كيتقال عليهم حتى هما بانهم بوطيار وبانهم خفافين وبانهم غادي يطيروا من المقله وبانهم ما كيعرفوش وبانهم ما كيحترموش الاصول الى اخره. هي مساله زمان، مساله وقت، مساله النضج. خصو الوقت، والوقت خص الواحد يفهمو وخصو يستغلو في نفس الوقت. حوار الأجيال هو أحسن حل عوض صراع الأجيال، وإن كان بلا عداوة ما تكون شيء محبة في نفس الوقت. إلى بعد الغد إن شاء الله. مساء النور لكم جميعا.